عاودوا تشوفوا المباراة، الكرة ما خرجتش مش من وسط الميدان نتاعنا، ما خرجتش من les 40، ما خرجتش من les 40، معناتها من les 40 متر نتاعنا. juste حبيت نقول حاجة، من الاسباب اللي خلت الشيء هذا يصير بن محمد، سامحني، معناتها ال prestation نتاع مساكني وال prestation نتاع بن محمد. بن محمد البارح لا فك كور، ماتش الاولاني زاد لا فك كور، لا عمل relance، لا غطى بالقدا على الحدادي. وحكينا على الحدادي والاخطاء نتاع الحدادي، que ce soit معناتها في تخريج الكره ولا au niveau défensif. donc التركيبه الاولانية غلطه غلطه. غلطه كلها. وبعد اذا كان انت باش تجيب معناتها رفيع وبن سليمان، اما مش تحطهم dans des conditions favorables، parce que c'est des joueurs عندهم في ساقيهم وعندهم techniquement واحد وكل. كان مش تحطهم في les conditions هذوما، تنجم تجيب n'importe qui وتحطوا غادي.